قالت من انت وقلت مجموعة انسان من كل ضد وضد تلقين فيني فيني نهار وليل وافراح واحزان اضحك ودمعي حاير وسط عيني. صاحبة القلم السيال الذي لم ينضب يوما. أنا لما أدافع عن لغتي أدافع عن هويتي. وأنا سيدة الخشبة التي من فكت تذعن لي. أنا التي سافرت حروفها شاعرة تشق الضباب. وأنا مالكة مفاتيح الأدب التي أشرعت للثقافة الأبواب. أنا المرأة الديناميكية أشرعة مخرة العباب. أنا بروين حبيب.